الحمد لله الذي أنزل على عبده نورا مبينا وجعل في اتباعه سعادة الدنيا والآخرة، والصلاة والسلام على رسول الرحمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أيها الطلاب ويا أساتذة الكرام ويا مدير المدرسة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن القرآن الكريم ليس كتابا عاديا تتلى ألفاظه وتقرأ حروفه فقط، بل هو كلام رب العالمين، نور يهدي ورحمة تهدر على القلوب، وشفاء يمسح آثار الحزن والوهن. قال الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. فانظروا رحمكم الله كيف جمعت الآيات بين الموعظة والشفاء والهدى والرحمة، وكل ذلك في كتاب واحد هو القرآن العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. فصاحب القرآن هو الذي يتلوه ويعمل به ويقف عند أوامره ويتأدب بآدابه. أيها الطلاب، إن القرآن الكريم نور للعالمين، فهو الذي أخرج الأمة من ظلمات الجهل إلى سعة العلم، ومن ضيق الحياة إلى رحاب الطمأنينة. فحيثما يقرأ القرآن تنزل السكينة وتغشى الرحمة وتحف الملائكة ويذكرهم الله في من عنده. ولنعلم بارك الله فيكم أن المسابقة الحقيقية هي مسابقة النور، ليست مجرد حفظ لكلمات، بل مسيرة قلب يرتبط بالوحي وعقل يتدبر ونفس تتزكى. فلنقبل على هذا الكتاب قراءة وتدبرا وعملا، فلنجعل له وردا من الدعاء والمدارسة والمراجعة، فبه تحيا القلوب وتسعد الأيام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. والسلام عليكم ورحمة الله. अब मैं दावत देता हूँ तालिब इल्म मुआविया को, जिनका